عفوا انه عم ندخل بهالتفاصيل. فينا ما احكي عن الموضوع؟ لا، انا برايي نحكي عن الموضوع هيفا، لانه انا بعتبره موضوع انساني، انه ام لها 7 سنين ما قدرت شافت بنتها، هذا موضوع انساني كمان بحد ذاته. هيدي من الاشياء اللي عم بحكي عنها، عممت حياتي الخاصة كثير، بتصور. نحن ما راح نفوت بمواضيع، ما راح نفوت باسماء ولا شيء. سؤال سالتك اياه، بنعرف انه اخر صوره لإلك مع بنتك كان عمرها سنة، ومن سنة او سنتين، اليوم البنت صار عمرها 8 سنين او 9 سنين، ما بتعرف شكلها هيفا لبنتك كيف صار.